نديرو هذيك تاع سقسوني كيفاش يديروها، كاش ما au moins نفيدكم شويه، بصح سقسو de bonnes questions نقدر تفيدكم صح. وين تجرى فهمت من بعد وين نقرا les questions كيفاش؟ Je suis con. Ok, allez, on commence. D'amour, ça me fait vraiment plaisir. الامل خير مازال ان شاء الله راح نكمل فيهم. C'est un truc اللي يعاوني بالبزاف، surtout للراحه النفسيه تاعي و surtout للذات تاعي. Faire حاجه مليحه، ça tu dors bien. ب l'entourage تاعك، بداي ب l'entourage، شوفي كل واحد اللي يعرف يدير عفسه ولا هكا اللي يقدر يعاونك، جيبي شويه شويه خيوط منا ومنا، شويه معارف كذا منا et tout ça وبداي، فهمتي؟ بصح avant لازم تكوني حاطه شويه de côté. Bon courage. J'ai eu mon bac، درت la fac، درت la première année، deuxième année، ومن بعد ما كاع رحت. C'est chiant. En plus que تكوني من بعد معروفة et tout ça, c'est un peu chiant. Genre t'es obligé tout le temps de sourire et tout ça, alors que des fois c'est la merde. Que t'as? Je n'ai rien encore. Crois-moi que je n'ai rien encore. On n'a jamais assez, on n'a jamais rien. Rien du tout. لو كان تشوفي الناس واش عندهم واش خدموا، وين نبان انا وين j'ai rien du tout encore. مازال راني نخدم، مازال ما لحقتش لكاع les buts تاعي، يعني بشويه برك. Et est-ce que c'est بالك parce que انا مهلوله bébé، كل واحد كيفاش داير. أيوة. معجبيني كسبتهم كسبتهم بلا تواضع بلا والو. Je crois que c'est qualité, je suis comme ça. Je suis simple parce que ça, il n'y a rien du tout. علاش non. Bref. حطي les CV تاعك partout، كسري راسك tout ça، وبصح ديروا les formations، surtout les formations تاع l'informatique. انا وحده نريكريتي واحد لازم l'informatique، parce que دوكا كلشي في الانترنت. C'est pour ça واعر تصيب خدمه. نخدم نجمع، ما نصرفش بزاف، je fais vraiment attention à tout، نعرف واش ندير واش ما نديرش، ومن بعد j'investis. انا j'investis، ومن بعد l'ami تاعي اللي نعرفو المليح فيهم في l'entourage تاعي هو يمد لي عفسه، انا نمد له عفسه، نكومبيني ولا la force تاعنا كيما انا اوريفليم. ديري visa d'études و c'est un peu compliqué وعلى بالك tout ça، soit تخدمي يا لو كان ديري une année، 2 ans et tout ça، يكون عندك الدخل باش تكون عندك compte bancaire، وال compte bancaire تاعك يكون حيت ما تدخلي وتخرجي tout ça les دراهم. Donc تحطي الفيزا وفي تحطي الفيزا تاعك، والفيزا تاعك كي يكون كي يشوفوا باللي هنايا عندك دخل مادي et tout ça et que ما راحش ما كاينش ناويه تهربي ولا تما تولي et tout، là tu peux faire ton visa، voilà، tu vois. و يا ربي تبقى لازم تعمري bien ال dossier تاعك. الولد يقلك انا لحقت وين قلت نقول بالك انا اللي ماشي مليحه. بعد كي شفت الحمد لله يا ربي راني نافونسي tout ça و je suis genre الحمد لله كيما حبيت. Ça je dis mais merde، en fait ربي اللي بعدهم عليا. مع الاول la déception، بعد tu t'en fous، tu t'en fous. مول طبع ما ينطبع bébé. انك تنيوري اعداء النجاح، parce que اعداء تاع النجاح هما اللي راح يديروا كاع واش لازم باش down، donc ما تسمحهمش، هاو سر النجاح. Non و mais bébé شكون بيهم ومن بعد كيفاش نخليهم؟ Jamais، non، tout le monde bébé، tous mes bébés même، non non bébé d'amour. انا الزواج انا نديسيدي وقتاش نتزوج، ماشي هو وماشي هما. 40 سنه نتزوج. هذه هي الحاجه المليحه، كي تكوني بشانك وبصوالحك وبكلش، c'est toi qui décides. Donc قراي وخدمي، ما راحش نحبس. Sûrement الوحم. شوفي مع القطه تاع جارتك، تقول لها تهضر معاها، تشوف est-ce que هي ثاني كي كانت enceinte هكا صرا لها، فهمتي؟ شوفي مع القطه تاع جيرانكم وتفاهموا كاع بيناتكم وشوفوا. والله غير تقلقت. مرحبا بك خويا. يا خويا واش نقول لك، ربي بعد الكره والحقد هذا بين الناس المؤمنين، والله هذا ما كان. Gros bisous من الجزائر. Plus de côté، زيدي sacrifier منك، ما تصرفيش بزاف، نحي من روحك، خلي حتى ديري ال projet تاعك، ما تحير حتى واحد، voilà. ومن بعد كي يكون عندك شويه retour، investis في ال marketing، parce que ال marketing هو الصح. لازم لك la pub، لازم la pub، لازم الناس تعرفك، لازم تعرف العفسه تاعك. Donc حتى هذا الشيء خلصي عليه، ما تحي حتى واحد، voilà. Mais je sais que ça va être dur، غير الفم اللي يقولها، mais il faut. عباك غير تلحقي، غير تبداي تلحقي la dernière tournure، تبداي la première، ديري le deuil تاعك، tu le vis، تحبي تبكي بكي كي تحبي، ومن بعد تجي l'acceptation، من بعد تبداي تاكسبتي وتوالفي العيشه بلا بيه، normal كاع، tu vois. من بعد tu commences à t'adapter. كلش حظ يتولف كلش. تقول لي attention نيمي ديال la grosse tête، ارسد ارسد. Donc التواضع je crois فيا كبرت هكذا parce que من بكري نلعبها star، من بكري تقولي ماما. Donc voilà، الذات تاعي ملي كنت صغيرة الى حد الان على هاد الشيء. كلش تاني habitude. عاودي روحك على la confiance en soi parce que quand tu as confiance en toi bébé، les gens ont confiance en toi. ما كاينش اللي يخلص من انستا. انا وحده jamais خلصوني انستغرام هذا كاع. اباك واش فاش تقدر تجيب دراهم من انستغرام؟ Par exemple كيما انايا، حبيت ولا ما حبيت، شغل la télé، شغل publicité، تسمى باش تعرفوها يجوا ليا، je suis payée pour ça parce que انا باش نكمل نجاوب على l'autre، ما كاينش اللي يخلص من انستا tout ça، غير هذوك زعما اللي عاليين بزاف في يوتيوب ولا ما على باليش 10 اورو un truc ولا je sais pas. Mais par exemple انا كيفاش نخلص من انستغرام؟ Par exemple انا je suis comme un panneau publicitaire، قولوا يروحوا يخلصوا لا يديروا la pub في la télé ولا يديروا la pub je sais pas où، ils viennent عندي انا parce que انا نجيب له les clients، الناس يشوفوه، الناس يكونوا عنده la pub، après soit يشرو soit ما يشروش كيما يحبوا، mais يولي معروف. Voilà، donc c'est ça le marketing، c'est là où je prends انا ma part parce que c'est normal، راح نجيب له les clients، راح يربح، du coup لازم ندي انا la part تاعي. هاي اللي كيفاش تصرا، c'est ça l'influenceuse، هذا هو ال métier تاعها en gros. Franchement non، باش تعاودي كامل le tout non، mais par contre عند جوال تقدر تسقم لك بلا ما تعاودي كلش في la clinique تاعهم، تما ب l'acide hyaluronique تعاود تقيمه لك et tout ça et tout. روحي شوفي عندها، consultez، بالك ما ديريش opération كاع. Trabajo bébé، trabajo، le travail. ما عنديش ال permis deux، j'ai jamais، je sais pas، ما فهمتش، j'ai toujours eu peur من les camions. De trois، papa يخاف grave. De quatre، نتوشي بزاف تليفوني. De cinq، عندي chauffeur personnel. شكرا على واجب، لا شكر على واجب. اللي يقدر يدير عفسه يديرها. انا قدرت ندير عفسه، قدرت نسمع الناس، قدرنا نجمعوا دراهم، قدرنا نجيبوا الاكسجين، الحمد لله يا ربي، الحمد لله. ودي تتعاود تتعاود، نزيد نعاود، هاي قد الارض. Contre je sais pas، c'est la maladie du siècle، l'anxiété و stress. Essayez تشربوا beaucoup tisane تاع la camomille، مليحة مليحه، تنحي les boules d'angoisse، تخليك ترقد خير. كثر tisane تاع camomille حبيبي ربي، très très important. C'est pour ça نقول لكم l'informatique et tout ça، حاجه ما تخفى لكم. Donc c'est le 2.0، 2.0 c'est l'internet، voilà. Oui، لكم عفسه mes bébés d'amour، لازم يكون عندك un bon répertoire، du bon relationnel partout dans le monde entier. واحد ما يجوزها لك يقول لك كذا ولا، لازم un bon relationnel. Relationnel معناتها لازم يكون عندك ناس ملاح تعرفهم اللي يعاونوك في حياتك. تسمع، عرف ال marché هذا وشنو اللي راك حابو. واش راح ندير prochainement في Or et Plaisir؟ يعني كلكم راح تمدوا لي des idées تاع des bijoux اللي تحبوهم و jamais لقيتوهم، ندير نعاود نبارطاجيهم مع mes bébés d'amour، وإلا جاب بزاف les OK ندير منه بزاف. قولي في ضفري الصغير، في ضفري الصغير، وما ينتقدوا وانا ننتقد، je m'en fous، je m'en fous. ما ينتقدوا وانا نخدم، وما ينتقدوا وانا نربح، وما ينتقدوا العربي ينحي وربي يزيد. هيا sûr، لو كان ماشي الحان وشباب، لو كان ما درت والو في حياتي. انا ما نكرش الخير، عسى ان تكرهوا شيء فهو خير لكم. Sur ma vie، c'est une opportunité، c'était une opportunité pour moi، والحمد لله يا ربي. طيب، تعرفي المشروع اللي راكي حابة ديريه قبل، خمي قبل مع روحك واش راكي حابة قبل، ومن بعد سقسي bébé. حابه، خمي قبل مع روحك واش راكي حابه، واش راكي حابه، واش راني حابه، واش لازم ندير، واش اللي يليق لي، واش اللي يخرج عليا، كيفاه، واش اللي نعرف له، انا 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 بعد الخدمه. Mes bébés، نخدم انا، ما نقدرش، j'ai pas le temps، j'ai pas le temps les vacances، non non non. Mais حاله لو كان غير، mais bon، je bosse. هذه هي les sacrifices. هذوك الدراهم تاع ال vacances نزيد نانفيستيهم خير. Je travaille ici، ما نقدرش نخلي خدمتي وفاميلتي تاني هنا. Donc كي نروح bien، ما نروحش انا نسوفري، انا نروح vacances ونولي ولا نروح نعيش كي la princesse. Sinon الحمد لله راني bien parce que c'est la première création تاعنا انا وسام، c'est la première création تاع Or et Plaisir. هاي القصة تاعهم، c'est de l'or blanc وال émeraude. Voilà، c'est notre premier bébé. قلبي عمرو ما يموت. كي يكون عندك قلب تاع طفل صغير ما يموتش وما يكبرش، surtout مع القساوه تاع الناس وتاع الدنيا ما يقيسوكش. Voilà pourquoi je suis un bébé، je resterai toujours un bébé. ودي انا تان انا مزية عندي ميليسا اختي، l'assistante تاعي personnelle. باب basta، c'est fini، finito، بيبا وردو غال نتاعك غيارات خطيك منهم. كاش صحبه دوكا. Finito pipo pour aujourd'hui, super. هادو c'est de bonnes questions اللي يقدروا يفيدوكم. نعاود نديروهم هادشي باش نقدر نفيدكم encore plus. ما نخبي عليكم والو. واش اللي خبوا عليكم كاع نقولوا شنو غير انا نقول لكم كيفاش ديروا، كيفاش ما ديروش. Non, non, non. Je de gros bisous, je vous aime. على بالكم مش à chaque fois تحبوا، اذا تحبينا يا تحبينا, vous le savez, je vous l'ai prouvé. نموت عليكم, sans vous je ne suis rien du tout. Ouais bébé, magnifique. Emportés par la foule qui nous traîne, nous entraîne, écrasés l'un contre l'autre, nous ne formons qu'un seul corps. Et le flot sans